هلا فيصل، شلونك؟ كيفك كيفك اخو فيصل؟ حبيبي حبيبي استاذ باشا. كيفك؟ بعدك عصبي ولا؟ لا، خلاص خلاص، انا امنت بما تقوله انت، والله العظيم عن صدق صراحه. لا والله والله، هذه مفاجاه، بالله عليك من القلب ولا؟ اخواني، هذا الاخ فيصل اللي كان امنت بالصدق يعني ولا جاملني؟ يعني كل ما تقولونه هو الصحيح. يا الله يا الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد يعني وجدت هذا فيصل العصبي. إيه نعم. اي، الله يذكره بالخير. الله يوفقك اخونا فيصل، يعني امنت خلاص بعد يعني قلبا ولسانا؟ ما اسمع صوتك استاذ وعد. اقول لك قلبا ولسانا الان امنت؟ صوتك بعيد، صوتك بعيد استاذ. امنت بالقلب واللسان. بالقلب واللسان، ان شاء الله ان شاء الله. الله يوفقك يا اخونا، موفق ان شاء الله، شكرا جزيلا. وهذا كله متابعتي الى قناتكم موقره. هنيئا هنيئا. واقتنعت مما يعني من السابق يعني وتخليت عنه ان شاء الله. الله يحفظك اخونا، موفق ان شاء الله، ما تنسانا بالدعاء. حبيبي. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا، شكرا. وسيروا على هذا الدرب، وسيروا على هذا الدرب. الله يوفقك، رحمه الله على الوالد. حبيبي. يا سبحان الله، بس لحظة دكتورة جميلة، بس اقول شيء، انه هذا الاخ موجود الان، الفيديو فيديوهات عشرات الفيديوهات، الامور، الصراخ، الكذا، ما اريد اقول الكلمة لانه هو بعد، وسبحان الله متابعه للقناة، يعني انا هذا بصراحة لا فاجئني، اخر شيء اتوقعه اكثر من علي العراقي، والله هذا مفاجاة اكثر من علي العراقي. اخر شيء اتوقعه انه فيصل موجود الفيديوهات، يعني واحدة من الامور اقول له يا اخي، يقول لا تقول لي اخي، اقول له حبيبي، يقول لا تقول لي حبيبي، ما اريد اسمعك. هذا هو. اي هذا هو هذا. هذا يقول لا تقول لي اخي، معناته صادق كان، يعني كان صادق ويا نفسه. اي والله العظيم. يا سبحان الله يا سبحان الله يا سبحان الله، صلوا على محمد وآل محمد.